رجعنا لكم من جديد ويا الصندوق العشوائي. مثل ما تشوفون دزينا على كرتون صندوق عشوائي، هذا هو قدامكم. خلونا نفتحه ونشوف شنو راح يطلع لنا بيه. هم قالوا انه على اساس راح يطلع لنا بيه iPad. خلينا نشوف هل صحيح في iPad لو ما بيه. اذا بيه انا قلت لهم انشر صفحتكم واخلي المتابعين يجوكم، واذا ما بيه قلت لهم ادز متابعين يسبوكم. فيلا خلونا نفتح الصندوق ونشوف، ان شاء الله يطلع لنا ال iPad، واذا ما طلع لنا ال iPad بهاي السكين. يلا خلونا نفتح الصندوق ونشوف شنو راح يطلع لنا. يا الله، نقول بسم الله. وفتح عندنا الصندوق بهذا الشكل مثل ما تشوفون. هسه خلونا نشوف محتويات هذا الصندوق. يا الله يا الله، بيش نبدي؟ حغمض عيوني واشوف. stand، تشوفون stand. هاي القطعة ما اعرف شنو، كتبوا لي بالتعليقات شنو هاي القطعة. بنكي. يا الله يا الله، خلونا نشوف هاي شنو. هاي قاصة، قاصة إلكترونية، بعدين نشغلها ونشوف شلون تفتح. متحمسة لحد الآن ما طالع لي ال iPad اللي أنا ردته، حسب ما هم كاتبين إنه الصندوق بيه iPad. خلونا نشوف شوية شوية. هاي شنو؟ speaker. هذا شنو؟ هذا مايك. زين، دا تطلع فلوسي. طبعا هو الصندوق سعره كلش رخيص، حسب ما اشوف لحد الان انه فلوسي دا تطلع، يعني الامور تبشر بالخير. هذا شاحنة. اوه، سماعة، سماعة طق. تعالوا شوفوا شنو طلع لي. iPad، iPhone، تفاحة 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 تفاحة، وميسي شغال، وميسي iPhone. حبايبي تشوفون وفوقها شغال. هاي بعدين نشوف شنو هذا ال iPad ودخل بيه برامج ونشوف. كلش فرحانة، طبعا لي ضعف السعر. يا الله كلش فرحت. خلينا نشوف بعد شنو. اوه، AirPod، وهاي سماعة. يلا انا هسه شنو راح اروح اشوف ال iPhone، اشوف شلون طريقة شغله وهاي واشتغل بيه، حتى شنو انزلكم بالقناة. وهاي يلا حبايبي، اذا حابين تطلبون من هاي الصفحة راح احط لكم رابط الصفحة بصندوق الوصف.